ثم مو حلوة قدام أهل الحارة. شو؟ تحسين عم يخطب بنت أبو محفوظ، هذا بيقلل من قيمة البنت. بسيطة بسيطة، أنا اليوم بعمل له اللازم. ماشي، بس لا تتأخر بالتساقي خاطرك. مع السلامة. أهلين محفوظ. تضرب أنت والقرشين اللي معك على هالأنزعة. مأنزع يتأنزع على حاله. ما اختلفنا لك أختي، بس هيك مواضيع بشاورونا فيها. شو اسمي أخ؟ والله سيد الأخوة أنت، والله يديمك فوق راسنا. الله يخليكي. العلة إنه تحسين دينه ومعبوده بده يخطب مشان يطقق مرته الثانية، وهلأ صار بده يطقق التنتين. مين الثانية؟ بنت المأنزع. ولك أختي الجواز عشرة وتفاهم، مو تطقيق. فهمه. أنا ما رح أحكي معه لحتى ما يتكركب، أنا عم بحكي مشان المستقبل. قول هلأ ما عاد فتح هالسيرة، وأنا قلت له ما بحكي بالموضوع ليقوى عظمك. هذا الكلام. شو وين فاطينة؟ جارتنا عم تمون، إيه راحت تساعدها بتقميع البامية. ما في منها الفطينة ولا في من حنيتها. إيه شو الفائدة لك أخي إذا لساتها منقوعة بخلقتي؟ أختي النصيب لما بيجي بدق الباب لحاله. يا الله. وين أخي بكير قاعدين؟ معلش.